السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم مرة تانية في قناة ماما لايف ستايل. صباح الفل وصباح التفاؤل. النهاردة هنتكلم عن 40 نقطة تعرفي من خلالها أسلوبك في تنظيف البيت وتنظيم البيت، علشان تعرفي تعملي لنفسك روتين تنظيف مناسب ليكي وخاص بيكي انت بس. أنا قلت قبل كده في فيديو قريب إن علشان تعرفي تنظفي البيت وتنظميه بشكل كويس لازم الأول تعرفي أسلوبك اللي انت بتستخدميه في تنظيف البيت. هنتكلم النهاردة عن 40 نقطة تقدري من خلالها تعرفي ده. والنقط اللي انا هقولها النهارده ما نختلفش عليها، يعني المفروض ما نختلفش عليها. في حاجات مناسبه ليكي انت بتعرفي تعمليها، وفي حاجات تانية مش مناسبه معايا وانا مش بعرف اعملها، بعرف اعملها بطريقه مختلفه، فده عادي جدا. احنا مختلفين كبشر ونظام البيت عندنا مختلف، نظام شغلك مختلف، فعادي جدا ان كل واحده تنظف بيتها بطريقه مختلفه. فعادي جدا لازم نتفق على ده، ان احنا عادي جدا مختلفين. الحاجه الوحيده اللي بنتفق عليها اننا عايزين ننظف البيت بتاعنا، عايزين، او ده الهدف بتاعنا، ان هدفنا واحد، ان احنا عايزين ننظف البيت وننظمه. فكل واحدة بقى بتعمل بطريقة مختلفة، لكن في شوية نقط كده أو في أسلوب كده ممكن واحدة تعمله يطول عملية التنظيف أو يزود مجهودها ويزود الوقت اللي هي بتنظف فيه المكان. فأنا هقول الموضوع ده علشان ألفت نظرك إن في طريقة أفضل، في أسلوب أفضل بيخليكي تخلصي التنظيف أسرع. تعالوا مع بعض نبدأ بقى في الأربعين نقطة اللي احنا هنتكلم عنهم النهاردة. أول حاجة، هل أنتِ من الستات اللي بتحب تنضّف البيت الصبح بدري جدًا، والّا عادي أنتِ ممكن تعمليه مثلًا أو تنضّفي البيت بعد الغدا، أو ممكن تعملي البيت أو تنضّفيه كويس جدًا قبل ما تنامي؟ رقم 2، هل بتحبي تنضّفي كل يوم والّا بتأجّلي التنضيف مثلًا مرّة واحدة في الأسبوع في نهاية الأسبوع في الأجازة؟ رقم 3، هل بتغسلي الملابس كل يوم، يعني كل يوم بتتعاملي مع الغسيل بقى، سواء تجهّزي دورة غسيل أو تنشري أو تطبّقي، والّا بتحدّدي يوم واحد بس في الأسبوع للغسيل؟ رقم 4، هل أنتِ بتركّزي على التنظيم والترتيب الأول قبل ما تنضّفي؟ يعني أهم حاجة عندِك إنِّك تنظّمي المكان وترتّبيه وتتخلّصي من الكراكيب وبعد كده بقى تبدئي تنضيف، والّا عادي أنتِ بتبدئي تنضيف وأي حاجة بقى بتقابلِك بترجّعيها مكانها وتنظّميها وترتّبيها وأنتِ بتنضّفي؟ حابة أقول لِك في النقطة دي إن الأفضل ليكِ إنِّك الأول ترتّبي المكان وتتخلّصي من الكراكيب اللي فيه وتنظّمي كل حاجة في مكانها، علشان تبدئي بقى التنضيف وأنتِ هتلاقي الموضوع أسهل بكتير جدًا، بدل ما أنتِ تبدئي تنضّفي وتلاقي بقى حاجات مش في مكانها وتفضلي تروحي ترجّعيها مكانها وهكذا. فده طبعًا هيجهدِك جدًا وهتحسّي إنِّك تعبانة ومُرهقة، وكمان هيزوّد وقت التنضيف جدًا. رقم 5، هل بتحبي تنضّفي بالأدوات العادية اليومية اللي إحنا بنستخدمها في كل البيوت ومعظم البيوت، والّا بتحبي تستخدمي الأجهزة الحديثة للتنضيف ودايمًا بتدوّري إنِّك تشتري إنِّك يعني تستخدمي أدوات أو حاجات خاصة بالتنضيف تكون جديدة وحديثة ودايمًا بتتابعي الموضوع ده؟ وخدي بالِك النقطة دي يعني مش كويسة أوي، لإنِّك ممكن تنضّفي بأي طريقة وبأي وسيلة، بلاش دايمًا تدوّري على حاجة جديدة أو كده أو جهاز جديد، لإنِّك طبعًا هتصرفي فلوسِك، أنتِ لسه هتجرّبي الجهاز مش عارفة هو كويس والّا لأ، وكمان هتضيّعي فلوسِك ممكن على الفاضي وتصرفي فلوس كتير، مع إن الموضوع أسهل بكتير جدًا، وممكن تستخدمي الحاجات اليومية العادية اللي إحنا بنستخدمها دايمًا. رقم 6، بتحبي تنضّفي غرفة، غرفة وأمّا تخلّصيها تتنقلي بقى للغرفة اللي بعدها، والّا يعني أنتِ بتحسّي إنِّك بتفتّحي في كل الغرف مرّة واحدة وتروحي الغرفة دي تخلّصي فيها حاجة وبعدين تفتكري إن في حاجة في الغرفة التانية وهكذا؟ هل أنتِ بتعملي الأسلوب ده والّا ده؟ طبعًا الأفضل ليكِ إنِّك تخلّصي غرفة وتلتزمي إنِّك تخلّصيها للآخر، وبعد كده أمّا تخلص تقفليها وتروحي للغرفة اللي بعدها وهكذا. ده أفضل ليكِ بكتير، بتحسّي إنِّك مركّزة المجهود بتاعِك على حاجة واحدة، فبتخلّصي طبعًا في وقت أقل.
رقم 7، هل أنتِ بتتبعي نظام معيّن في تنضيف الغرفة مثلًا وترتيبها، من إنِّك مثلًا تنضّفيها من فوق لتحت، بتخلّصي الحاجات اللي هي اللي فوق الشبابيك الأول ومراوح السقف والحيطان، وبعد كده تنضّفي بقى السراير أو الترابيزات وكده، وبعد كده الأرضيات، والّا عادي مش فارقة معاكِ أنتِ بتبدئي من أي اتجاه وخلاص؟ طبعًا لو بتبدئي من أي اتجاه وخلاص، فده مش مناسب ليكِ أو ما ينفعش، لإنِّك كده بتضيّعي وقتِك، ممكن تنضّفي الأرضية وبعد كده تنضّفي شباك فيُقع التراب على الأرض فتضطري تنضّفي تاني الأرض، وهكذا هتحسّي إنِّك بتلفّي في دايرة مُغلقة. الأفضل إنِّك تعملي نظام معيّن وترتيب معيّن علشان تقدري تخلّصي في وقت أقل. رقم 8، هل بتحبي أمّا بتنضّفي البيت تعملي تغيير في ترتيب أساس الغرفة كلّها؟ يعني بتحبي تغيّري حاجة، تشيلي حاجة مكان حاجة، تغيّري مكان كرسي معيّن أو كنبة معيّنة، والّا عادي مش فارقة معاكِ أنتِ بتحبي تخلّصي وخلاص وسايبة كل حاجة مكانها؟ رقم 9، هل بتحبي تخطّطي لتنضيف البيت وبتستخدمي دايمًا الورقة والقلم في كل حاجة وبتكتبي كل حاجة، والّا ماشية كده وخلاص بتنضّفي بس الغرفة اللي هي بتحتاج تنضيف أول ما تحسي إنها متبهدلة أوي فبتنضفيها. وطبعًا حابة أأكد إن التنضيف بالورقة والقلم أسهل بكتير ليكِ وأكتر تنظيمًا، لإنِّك بتبقي عارفة إيه الحاجات اللي محتاجة تنضيف أكتر، وإيه الحاجة اللي أنتِ خلاص لسه منضفاها قريب فماشية بنظام معين. رقم 10، هل عندِك روتين دوري لتنضيف البيت؟ عندِك روتين يومي، روتين أسبوعي وشهري، والّا ماشية كده وخلاص من غير أي نظام؟ وطبعًا ده أنا مش محتاجة أأكد لإنها تقريبًا نفس النقطة، لازم نركّز على استخدام روتين يومي ليكِ وأسبوعي وشهري علشان تبقي عارفة أنتِ ماشية إزاي في تنضيف البيت. رقم 11، هل بتحبي تنضّفي حاجات معيّنة وبتحسّي إنِّك فرحانة كده وأنتِ بتعمليها، وفي أجزاء أو مهام من البيت أنتِ مش بتحبي تعمليها أبدًا؟ زي مثلًا في ناس بتحب أوي غسيل الأطباق، في ستات تانية بتحب غسيل الملابس بس مش بتحب تنشر الملابس، أو بتحب تنشرها جدًا بس مش بتحب تطبّق الملابس. كل واحدة فينا ليها حاجة بتحبها أو حاجة مش بتحبها، والّا أنتِ من الشخصيات اللي مش فارقة معاكِ كل التنضيف مش فارق معاكِ وعادي جدًا أنتِ بتعمليه وخلاص بشكل روتيني؟ رقم 12، بتحبي التنضيف العميق الشامل كل البيت كله مرة واحدة، والّا بتحبي تقسّمي التنضيف العميق لخطوات وتوزّعيها على الأيام والأسابيع؟ رقم 13، هل بتحبي تنضّفي مثلًا بشكل أفقي، يعني على أسطح أو على مستوى البيت كلّه، زي مثلًا إنِّك تقومي تنضّفي في يوم من الأيام كده شبابيك البيت كلّه مرّة واحدة، اليوم التاني مثلًا الأبواب بتاعة البيت كلّه، اليوم اللي بعد كده وحدات الإضاءة للبيت كلّه، والّا بتحبي تعملي الأفضل ليكِ يعني تعملي غرفة، غرفة تخلّصيها كلّها بشكل كامل، وبعد كده اليوم اللي بعده أو الأسبوع اللي بعده تعملي الغرفة اللي بعدها؟ رقم 14، هل بتحبي حد يساعدِك ويعمل معاكِ تنضيف البيت ويشترك معاكِ في ده، والّا بتحبي تعملي كل حاجة بنفسِك وأي حد يساعدِك بتنتقديه ومثلًا بتحسي إنه مش بيعمل بالشكل اللي أنتِ حاباه واللي أنتِ عايزاه؟ يعني بتحبي أنتِ تعملي كل حاجة بنفسِك عشان تتأكدي من نضافتها، وده طبعًا أسلوب خاطئ، لازم تعودي أولادِك يشتركوا معاكِ حتى لو هيعملوا حاجة بشكل مش مناسب، بعد كده هيتعودوا وهيتعلموا، لإنِّك بعد كده أنتِ هتبقي محتاجة إنّهم يساعدوكِ ومش هتلاقيهم لإنِّك انتقدتيهم أو قُلتِ لهم لأ أنتم كده عاملينها غلط، ده أنا باعملها بالشكل الفلاني وكده. لأ، حاولي تشركيهم حتى لو عملوا حاجة غلط، مرّة في مرّة هيتعلموا وهيعتمدوا على نفسهم. رقم 15، هل أنتِ بتركّزي على أماكن معيّنة ومش مهتمة بالباقي؟ زي مثلًا أنتِ بتركّزي أكتر على المطبخ والحمام وغرفة المعيشة تبقى نضيفة ومش مهم بقى باقي الغرف مش مركّزة عليهم، المهم اللي أنتِ بتستخدمي الحاجات دي بشكل يومي، فبتحاولي دايمًا تنضّفيها وتركّزي عليها، والّا عادي أنتِ مش فارقة معاكِ أنتِ بتنضّفي البيت كلّه بانتظام بشكل دوري؟ وده أفضل طبعًا إنِّك تنظّمي بشكل يعني تنظّمي وقتِك بحيث إنِّك تمُرّي على البيت كُلّه، ما تبقيش مركّزة على غرفة، غرفتين بس والباقي كُلّه مكركب. رقم 16، هل بتحبي تنضّفي من الظاهر بس ومن الحاجات الواضحة وسايبة بقى الحاجات اللي هي العميقة مش بتقولي لنَفْسِك هي مش باينة وخلاص، فمش مهم، المهم إن البيت يبقى شكله من برّه كده نضيف ومنظّم؟
مش مهم بقى الأدراج ولا ضُرَف المطبخ تكون مكركبة أو ضُرَف الملابس تكون مكركبة، المهم الشكل الظاهري بس، وده طبعًا غلط، لإنِّك لازم تكوني مركّزة برضه على الحاجات العميقة وتعمليها مش كلّها طبعًا مرّة واحدة، تعمليها بشكل دوري، تقسّمي المهام لمهام صغيّرة وتحاولي توزّعيها على الأيام والأسابيع. رقم 17، أنتِ بتحبي عمومًا تتخلّصي من الكراكيب أول بأول والّا بتحبي تحتفظي بأي حاجة تحسُّبًا إنِّك تحتاجيها في يوم من الأيام؟ رقم 18، هل بتحبي تسمعي حاجة وأنتِ بتنضّفي زي كتاب صوتي أو أي حاجة خاصة مثلًا تعليمية حابة تتعلميها والّا مش فارقة معاكِ المهم تخلّصي تنضيف البيت وخلاص؟ رقم 19، هل بتحبي تعملي تحديات تحفّزِك وتعملي مثلًا timer إنِّك علشان تنجزي حاجة معيّنة في نُص ساعة مثلًا وتعملي تحدي إنِّك تخلّصيها قبل ما الوقت ينتهي والّا مش فارق معاكِ برضه بتحبي تخلّصي وخلاص مش مهم عندِك التحديات؟ رقم 20، هل بتحبي أوي ريحة النضافة؟ يعني بتحبي تستخدمي المنظفات اللي ليها ريحة أنتِ بتحبيها وبتحسي كده إن المكان ليه ريحة للنضافة في نهاية اليوم وأنتِ مخلصة تنضيف البيت، تحسي إن الغرفة ريحتها حلوة، البيت ريحته حلوة، والّا مش فارق معاكِ الروايح؟ رقم 21، هل بتستخدمي منظفات كتير أوي، كل منظف ليه حاجة معيّنة بيعملها، والّا بتحبي المنظفات اللي هي ليها استخدامات كتيرة، يعني متعددة الأغراض أو متعددة الاستخدامات، يبقى منظف واحد بس بتستخدميه في كل حاجة بقى على الأسطح وعلى الزجاج مثلًا أو كده، فبيسهّل معاكِ. رقم 22، هل بتستخدمي المنظفات الجاهزة والّا بتحبي تعملي خلطات منظفات طبيعية خاصة بيكِ في البيت؟ رقم 23، هل بتحبي أوي الشعور بالإنجاز بعد ما بتخلّصي تنضيف البيت؟ وبتسعي كده من أول ما تبدئي اليوم إنِّك تحسي إنِّك عايزة توصلي للمرحلة دي، إنِّك في نهاية اليوم وحاسة بالإنجاز وحاسة إنِّك خلّصتِ حاجات كتيرة والّا مش فارقة معاكِ؟ رقم 24، هل بتحبي تصحي الصبح كده على بيت نضيف علشان كده بتركزي أوي إنِك تنضفي البيت قبل ما تنامي والّا مش فارق معاكِ إنِك تصحي الصبح إن بيتِك يبقى نضيف ومنظم؟ رقم 25، بتحبي قبل ما تنزلي من البيت مثلًا رايحة تشتري حاجة أو رايحة مثلًا الشغل أو رايحة زيارة مثلًا لحد، إنِّك دايمًا بتحرصي إن البيت يكون نضيف ومنظم قبل ما تنزلي، علشان أمّا ترجعي مثلًا في نهاية اليوم تحسي إن البيت كده نضيف ومنظم مش محتاج منِّك إنِّك تشتغلي لسه في البيت وتنضفيه، والّا برضه مش فارق معاكِ المهم تنزلي وخلاص؟ رقم 26، هل بتفضّلي التنضيف العميق يبقى في موسم معيّن زي مثلًا في الربيع أو في الصيف أو في الأجازة الصيفية والّا أنتِ عادي بتقسّمي التنضيف العميق على مدار السنة؟ رقم 27، هل بتحبّي التنضيف اليومي وإن إيدِك دايمًا تبقى في البيت على طول والّا بتأجّلي أي حاجة لحد ما المهمة بتاعة التنضيف تبقى أكبر ويعدّي عليها يوم، يومين وتحتاجي بقى إنِّك تنضّفيها تنضيف عميق؟ طبعًا الأفضل إنِّك يبقى إيدِك في البيت دايمًا وأي حاجة تُقع، أي حاجة تتبهدل تلحقيها وتعمليها فورًا. رقم 28، هل بتحفّزِك فيديوهات التنضيف والكلام عن التنضيف والّا مش فارق معاكِ أي حاجة؟ رقم 29، هل بتحسّي إن التنضيف والتخلُّص من الكراكيب بيخرّج من جواكِ الطاقة السلبية اللي عندِك وبتحسّي إنِّك بجد وأنتِ بتنضّفي وبتخلّصي كده الشغل اللي وراكِ بتحسّي إن التوتُّر اللي عندِك قَل وإن الضغط العصبي اللي عندِك اللي ممكن تكوني حاسة بيه نتيجة لمشاكل معيّنة بتحسّي إنه قَل كتير أوي أمّا بتنضّفي البيت والّا برضه مش فارق معاكِ الموضوع ده وعادي جدًا أنتِ بتنضّفي وخلاص؟ هل فعلًا أنتِ زي كده تنضيف البيت والتخلُّص من الكراكيب بيغيّر مودِك وبيحسّن مودِك والّا مش فارق معاكِ؟ رقم 30، هل بتحبّي تنضيفي البيت بعد مناسبة معيّنة، حاجة معيّنة زي مثلًا عزومة عندِك في البيت أو مثلًا زيارة حد جِه زاركم مثلًا وبتحبّي أوي إنِّك بعد ما يمشي تنضّفي البيت وتنظّمي كل حاجة مكانها، بتحسّي إن العزومة أو الزيارة دي بتحمّسِك إنِّك تقومي تنظّمي كل حاجة وتنضّفي والّا مش فارق معاكِ عادي بتسيبي البيت زي ما هو؟
رقم 31، هل بتحبي بعد ما تنضفي البيت تتأكدي من جودة النظافة ودايما بتنتقدي نفسك وتشوفي كده وتراقبي هل الحاجات فعلا نظيفة ولا انت عملتيها كده وخلاص؟ يعني حاسة انك دايما بتنتقدي نفسك وبتلومي نفسك انك سبتي حاجات معينة او مش منظفاها بشكل كامل. رقم 32، هل بتستخدمي الأوقات اللي انت مستنية مثلا الأكل على النار يستوي أو مية تغلي مثلا انك تنضفي حاجة في المطبخ، أو انت بتتابعي الأولاد مثلا في المذاكرة تطبقي الملابس وانت قاعدة جنبهم، أو انك مثلا لو ابنك بياخد دش مثلا في البانيو، ابنك الصغير وانت واقفة معاه عشان بس ما تسيبوش لوحده، ممكن تنضفي حاجة في الحمام وانت واقفة، ولا عادي بتستني وخلاص ومش فارقة معاكي؟ الافضل طبعا انك تستغلي الاوقات دي انك تنجزي حاجات كتيره، هتحسي ان الموضوع يعني بتنجزيه اسرع لانك مستنيه حاجه وعايزه تخلصي قبل ما هي تخلص، فبالتالي بتحسي انها خلاص خلصتيها بسرعه من غير اي مجهود. رقم 33، هل بتحبي تبدأي تنظيف البيت بأكتر حاجة متعبة بالنسبة لك وأكتر غرفة مثلا مش نظيفة، ولا بتحبي تبدأي بحاجة بسيطة الأول أو غرفة تنظيفها بسيط علشان تحمسي نفسك وتشجعي نفسك؟ رقم 34، هل بتحبي أما تنضفي البيت تبقى كل حاجة مظبوطة جدا حتى لو هتاخدي وقت طويل، المهم تبقى الحاجة نظيفة جدا، ولا بتعملي الحاجة بشكل سريع مش بتدققي قوي في التفاصيل؟ رقم 35، هل أما تنضفي البيت مش بتسمحي لأي حد يقعد في الغرفة اللي انت نضفتيها وعايزاهم بقى يقعدوا بعيد عن الغرف اللي انت منضفاها، يقعدوا في أي مكان تاني المهم ما يكركبوش المكان، أو بتسمحي ليهم عادي يستخدموا الغرف بس بتأكدي عليهم انهم يحافظوا على النظافة والنظام؟ رقم 36، هل بتنضفي البيت بس على حسب مزاجك وعلى حسب انت عايزة ولا لأ، ولا على حسب ان البيت محتاج تنظيف، ولا على حسب روتين يومي انت بتعمليه وروتين اسبوعي؟ يعني هل انت ماشية ازاي؟ ماشية كده بمزاجك وخلاص، ولا ماشية بنظام البيت الغرفة دي محتاجة تتنضف تنضفيها، الغرفة دي تاني يوم محتاجة تنضف الغرفة اللي بعدها وهكذا، ولا على حسب نظام معين انت ماشية عليه؟ رقم 37، هل أما تحبي تنضفي الغرفة بتحبي عادي يبقى في حد في الغرفة مفيش مشكلة مش فارق معاكي حد قاعد مثلا على مكتب وانت بتنضفي باقي الغرفة، ولا بتحبي تبقي الغرفة فاضية تماما علشان تقدري تنضفيها؟ رقم 38، هل بتحبي يبقى البيت بتاعك يبقى فاضي ومساحات اللي فيه فاضية، يعني تحبي دايما تخلصي من الكراكيب ويبقى فيه مساحات فاضية وفيه الأسطح بتاعتك تبقى فاضية معلهاش أي كراكيب علشان ده بيسهل عليكي التنظيف، ولا عادي مش فارق معاكي انت بتسمحي ان عادي يبقى في كركبة على الاسطح، في حاجات كتيرة على الاسطح يبقى عندك اساس كتير مش فارق معاكي؟ احب اقولك بس ان طبعا الاسطح الفاضية انك بتحطي كل حاجة في الادراج مش سايبة حاجة بره، وبرده المساحات الفاضية في البيت دي بتفرق معاكي جدا، بتحسي ان البيت رايق كده وبتحسي ان تنظيفه اسهل بكتير. رقم 39، هل أما تجيبي حاجة جديدة للبيت زي السجادة مثلا جديدة أو ستارة جديدة مش بتحبي تفرشيها أبدا إلا أما تنضفي البيت تنظيف عميق جدا وتنظيف يعني جامد جدا عشان تفرشي بقى الحاجة وتفرحي بيها، ولا مش فارق معاكي؟ رقم 40، هل بتحسي إن تنظيف البيت هو وسيلة لإنشاء بيئة نظيفة لأولادك، حاسة إنك بتعملي دور مهم لأولادك إنك بتهيئي ليهم بيئة نظيفة انهم يعيشوا فيها، ولا مش فارق معاكي انت بتنضفي وخلاص علشان انت عايشة في البيت؟ قولولي برضو في التعليقات كل واحدة فيكم تقولي النقط او الملاحظات اللي هي حست انها موجودة عندها، وفي نقط برضو من اللي انا قلتها تعتبر عندها نقط ضعف وبتحس انها بتعطلها عن التنظيف، تقولي برضو في التعليقات. وصباح الفل، صباح التفاؤل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.